عمل من اعمالك تكرهه او تتمنى تعيده؟ بسرعه. ضحك هاي راح. ماكو؟ ماكو. معقوله؟ زين. لا، عندي بس ما اتذكر العنوان والله. okay. دور مستحيل تأدية. خربت اللعبه، لازم بسرعه. لا، هسه بالمونتاج. ماكو مونتاج، يلا. مستحيل ادي؟ اي. اي، هواي اكو ادوار ما عندي. ممكن تأدي ادوار جريئه، ادوار شخصيات سلبيه جدا. اي طبعا ادي. اذا ماكو دور مستحيل تأدي. اقسى يوم مر عليك بحياتك؟ وفاة زوجتي ووالدي. الله يرحمهم. الله يرحمهم. افضل اعمالك بالنسبه لك؟ كثيرة كثيرة، رمال تحرق الأقدام، بيت الطين، هواية. زين، سمعنا عن الجزء الخامس من بيت الطين. نعم موجود. شو وقت راح يشوف النور؟ والله دعوة للخيرين، أنا أعتقد أنه الميزانية مالته 1.25 مليار. الله الله بيكم، فلوسكم تطلع بالمسلسل. إن شاء الله.